لرأيته خاشعا متصدعا من خشية وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. الله ما شاء الله. هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على ما شاء الله جميل جدا. بارك الله جزاك خير. طبعا الصلاة ما شاء الله. لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. الله ما شاء الله.
وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم بارك الله في صوتك، نور الله وجهك، ما شاء الله، بارك الله، ما شاء الله، زاد الله شرفك. القدوس السلام يا جميل المؤمن المهيمن الله العزيز جل جلاله بارك الله في صوتك، أحسنت وجملت. الله يا محمد باركك الإنسان ما شاء الله. سبحان الله عما يشركون.
يسبح له